هذا المول هو مو كلش كبير، كبير يعتبر، بس ذاك المول اكبر اللي ابعد. هي مولات اثنين اكو موجودة. شوف كل شي بيه هذا المول، ملابس واحذية وعطور، كل شيء، جناط، موبايلات. وهاي الاكسسوارات انواع واشكال. هاي الصفرة حلوة والله، هاي بعد. هاي شوفي هاي حلوة. هاي ليش هاي الوحدة؟ 4 ب15. تعالي نشتري 4 وندفع بالنص 15. الله هاي حلوة، خوش ترجمة. انا عود قلت بعد اي اكسسوارات ما اشتري، انا درد اعطيهن. هاي حلوة الحمراء، واحد من يلبس شيء احمر. اصلا ما كبيرة كلش. هاي مو كلش كبيرة، زينة. هاي الحمراء حلوة، هذني مثل الورده، هاي الورده حلوة. يلا خلينا نشتري 15، مو غالية، خلينا نشتري ندفع اثنيناتنا. ما اريد اني اكسسوارات، انت اقول لك انا درد اعطيهن الاكسسوارات، راح اوزعهن لصديقاتي. عندي اكسسوارات ما البسهن، ايش قد اشتريت من تركيا ومن نام من المولات كلها ما دا البسها. كل ما البس تراكي ارجع واقعه واحدة. ذاك اليوم رحنا اني وياها.